قلت له، قال انا ما اقرا هاي المساله، اروح اشوف اللي وراه. خذ تشوف الصحراء يمشي، ما ادري شلون جابه زمان يم نهر بيمان، هي حارة الصيد. عموما جاء هناك نزع صايته وجنونه وما ادري شنو، هاي طب الماء لا يحاسبه. ودري الماء الوجه الشراي يبث ماي وشي تبث هي. لا لا شيخنا جابك السالفه، قال هب الخير ما سالمين. قال له حتى امير المؤمنين لا يشتغل. قال له عندي 12 كلب يجي يسمع يفترق، 4 بالبيت معه و4 ويا و4 يفترق اللي تظن ياخذ لنا ويكون الصوت وياه. شلون سلمت من الناس قطع الفرج جاب البيت. قال شيخ السنه تطلع 10 محرم وانا واحد انا ومرتي وعندي بنات 3 تقرا كمل محرم عنده وما ادري شلون. ذاك اليوم تعرف ذاك احنا ظروف وما ادري شلون، من عياش خطيب معروف. قال ابوي ورده جيب الماء للمؤمن، عزيزه جيب الصابونه، لا شدها جيب الخاوي المؤمن حسين. شعر راسه شعر 3 نور واحدة احلى من صار. تخيل. قال ابوي احكي قال له كرسي تحكي. قال له حق ورده وعزيزه ونور شدهاك، ايش جابك شيخنا للحكي؟ وي شدهاك، روح اسال الباب الحصن مال خيبر. شدهاك الدهاك يجيب وردك واللي قال الله جدك. الله عمرك، ها ارتجال قوي، هذا الارتجال.